عليكم احبائي، نتمنى تكونوا بخير وبصحه جيده يا رب. اليوم جيت نشارك معكم طاجين اللحم الحلو بدون لحم، باسكو كاين ناس اللي يديروه باللحم وناس ما يديروه بلا لحم كيما انايا نحبو هكذا سامبل وما نحبش طعم اللحم فيه. دونك اول حاجه نجيبو العينه نتاعنا ولا الفواكه الجافه. انا عندي عينه وزبيب ومشمش. الزبيب ننصحكم انكم تشروه من النوع الكبير، يكون نوعيه جيده باش ما يتحرحرش معاكم. اول حاجه نديروها نفرغو هادو لي فخويساك في اي بول عندك. انا هنا عندي كيلو تاع عينه ورطل تاع مشماش وتقريبا نص رطل تاع زبيب. نفرخهم في البول ونغسلهم بماء عادي، ماء يكون بارد. وبعدتك باش نجو للمرحله الاخرى هي ان كيلو السكر. انا عندي هنايا كيله ناقصه 2 صباع تاع سكر، نفس الكيله اللي كيلتي بها لي فخويساك. شوفوا راح نعطيكم طريقتين. الطريقه هذه اللي درت بها انايا بالعاني كترت الكميه باسكو راح نستعملها هذاك السيرو اللي درتو بزاف راح نستعملوه في التفاح. انا درت كيله تاع سكر مع 2 كيلات تاع الماء. طبعا كيله تاع السكر ناقصه 2 صباع والماء كيف درت 2 كيلات، كل كيله ناقصه 2 صباع. علاش كترت كيما هكذا؟ باسكو راح نستعمل هذاك السيرو نقص منه ونستعملو للتفاح. انا نحب بزاف اللحم الحلو تاعي ينديرو بالتفاح الصغيور هذاك وندير كميه مليحه. بعد ما حطيت السيرو تاعي يغلي نروح لي فخويساك نتاوعي نغسلهم غير بالماء بارد ونصفيهم. ومن بعد تيك نجيب ماء تياد، يكون ماء دافي، ما ديروش ماء سخون باسكو راح تطيب لكم هذيك العينه وتولي طلقه روحها. ديروا ماء ابان تياد وخلوه فيها ما بدي يغلي السيرو تاعنا ويبدا تحسوه راح يعقد. هنا شوفوا كي درتو فوق النار درت له عود تاع قرفه. اللي تحب القرفه اكثر دير له 2 عواد، وتقدري ديري قرصه صغيره تاع ملح. وهنا درت مغرف تاع مارغرين، اللي حبت دير سمن تستعمل السمن. دوكا نخليهم فوق النار كي يبداو يغليو تحسبي لهم واحد ربع ساعه الى 20 مينوت. تحسي الخليط نتاعك ولا السيرو تاعك شغل راح يبدا يعقد لك، ماشي يعقد بصح تحسيه شويه نوعا ما راح يبدا يعقد. انا راح نفرغو في الطنجره هذه باسكو ماذا بكم كي ديروا اللحم الحلو ديروه في طنجره تكون واسعه هكذا باش يطيب مليح وما تبقاوش تحركوا فيه. انا شتوني وجدت فنجال تاع ما زهر باش نضيفه في الاخر. هاي ليك هنايا راني نقص بعد ما فرغت السيرو تاعي في طنجره واسعه، راني نقصت حوالي نصف الخليط باش قلت لكم نستعملوه في اللحم الحلو. عفوا باش نستعملوه في التفاح. وللاسف ما جابليش التفاح. دونك شقيت روحي باطل باسكو علاه كان عم بات لي ما راحش يجيب لي التفاح. كنت ندير غير كيله نتاع السكر وكيله نتاع ماء يجيني العبر تاعي سوا. ومن بعد تيك طول عليا ما جابهوليش وفينالمون قال لي اني ما صبتوش تفاح لي وصيتيني عليه. دونك معليش ما فيها، بس انا راح نخليها على جنب ومازال شهر طويل. النهار الاول ناكلو هكذا بلا تفاح ومن بعد تيك غير يجيبوهولي راح نزيد نكمل نقيه ونطيبو في هذاك السير وحده. علاش انا فضلت اني ندير تفاح وحده؟ باسكو التفاح تمتم يطيب الفو با ديريه مع العينه تاعك باش ما يطلقش روحه ويطيب هكذاك صفر وشباب وحده. باسكو هو ما عنده روح، ما يحبش كاع يطيب بزاف، غير ابان وسيبون. هنايا راني درت هذيك لي فرويساك تاعي وزدت لهم لا نانا تاع العلب. ما درتش المجفف باسكو المجفف يجيني حلو بزاف قاطع في الحلاوه وانا ما نحبش حاجه حلوه. وفي الاخير بعد ما تغلاو معايا مليح وبداو السيرو تاعي يعقد زدت لهم هذيك الفنجال تاع المازها. هاوليك السيرو اللي قلت لكم خليته للتفاح. انا تقريبا نقصت نصف الكميه. هذيك صالونه بخاسك تاع لترا نقصتها للتفاح، لكن ما جاش التفاح معليش كي يجيبولي راني نزيد نديرو ونضيفوه في الاخر. المهم انا عطيتكم برك الفكره وانتوما قلت لكم الا ما راحش ديروا التفاح الفو با تكثروا الكميه تاع الماء. ديروا غير كيله تاع سكر مع كيله تاع ماء هكذا باش يجيكم السيرو تاعكم مليح وعاقد بالبزاف.
وقلت لكم هذه لاستيوس اللي درتها انايا تجي بزاف خفيفه، السيرو تاعكم ما يجيش هذاك عاقد، ومليحه للناس اللي ما يحبوش الحلاوه. هكذا هذاك السيرو تستعمليه من ومنه. انا كيما شفتوني راني حمصت شويه لوز في الزيت باش نشبح به مع الاخر. وهاي لك اللحم الحلو تاعي بعد ما طاب، شوفوا كيفاش جا الله يبارك، عاقد وشباب، واللون تاعو كيفاش يهبل، والعينه راهي كل حبه وحدها ما هيش كامل طلقه روحها، باسكو علاش مخطى غير في الماء يد، ومام كي غلات ما زادش طلقت روحها. انا راني خبيته في دي بواط، جاني هكاكا واحد 3 بواط ولا 4، ابار نحيد 2 صحونه طبسي لينا طبسي عجوزتي. وقلت لكم الباقي نحتفظ به في المجمد، وقت اللي نسحقو نجبدو وكيما تقدري تستحفظي به غير في الثلاجة. وهذه هي الطبق تاعي تاع نهار اليوم، الحمل حلو، ان شاء الله يكون عجبكم ونال اعجابكم. ونتمنى اللي مازال ما اشتركش في القناه نقولهم ادعموني بالاشتراك نتاعكم وفعلوا الجرس باش يلحقكم كامل جديد والفيديوهات اللي نحطهم. وجمل الفيديو الى عجبتكم طبعا، ونلتقي في فيديو جديد ووصفة جديدة إن شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه. سلام.